انا مزوجه هادي 6 سنين، وراجلي عمرو كان كيخليني نمشي لدارنا الا في المناسبات وما تيخلينيش نجلس. ودابا ولا هو اللي كيصيفطني ويعطيني الفلوس وكيقول لي جلسي حتى تشبعي. الله يجعلني نجلس حتى شهرين، ما كيسوقش. وفاش كنقول له شنو تبدل، كيقول لي حقا كنبغيك تمشي تفوجي وتبدلي الجو. حياني عليك، وليت كنشك فيه، ولكن كنعيا نقلب موراه ما كنلقى والو، وحتى تليفونه ما دايرش ليه الكود وعمرو خباه عليا. شنو بان لكم في هادشي؟ واش عادي؟ حبيبتي الغاليه، لا ما عادي والو. منين يقول لك جلسي ما يسوقش ليك الا وراه في كرشو العجينه. ما تقوليليش تليفونه حقا ما حقا، يقدر يكون عنده تليفون واحد اخر مخليه في الطوموبيل، تليفون واحد اخر مخليه في الخدمة او. اذا ردي البال، الا كانوا والديك ساكنين في نفس المدينة لا داعي انك تمشي وتجلسي سيمانه او جوج او تبقاي معاهم مده طويله. سيري في الصباح واجي بالعشيه، باتي في دارك. لالا، لاش كتمشي تباتي على برا يومين 3 ايام عند والديك؟ مالك عمرك ما شتيهم؟ قيلي تشوفيهم حتى كل نهار، ولكن ما تباتيش. عمري دارك، هادشي اللي غنقول لك. وراجلك في كرشو العجينه. وانتوما اش بان لكم؟ واش حتى نتوما بحالي؟